هسه لا رواتب عندنا، الايجارات غالية، الايجار بيش هسه 350 و300 و250، منين احنا اطفالنا ما معشيهم، كل واحد عنده 12 نفر 15 نفر وهن والله العظيم قسما بمحمد. الدولة وين؟ وين الدولة يا اخي؟ ما الدولة وين؟ ننتخبه يطق ظهره، وقت اللي انتخاب بس تعالوا ننتخبه يطق ظهره ويروح، لا وظائف يوظفونا بس العرق، والله تقريبا 100 فايل ذابان، زين 100 فايل ذابان، ليش ما يوظفونا؟ وين نروح؟ لمن نشتكي؟ زين ما يردونا، خلي يذبونا على الحدود، خلي يذبونا على الحدود ونروح، والله العظيم. زين وقومي وإن شحوا علي كرام، بدي لأضرب على راسي بلا داي، منك يا العذبت روحي بلا داي. بلا داي، فإن عزت وإن جارت بلادي كرام أهلي، وإن شحوا علي.